أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم In the name of Allah, the entirely merciful, the especially merciful. حميم Ha-Mim. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم The revelation of the book is from Allah, the exalted in might, the knowing. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير